سلاف. اليوم رح نتعلم العبارات اللي بنستخدمها لما بنلقي التحية في اللغة الكردية. عبارات إلقاء التحية في اللغة الكردية بتتقسم لقسمين، القسم الأول عبارات عامة ليس لها وقت محدد، القسم الثاني عبارات تستخدم في وقت محدد. خلونا نبلش بالقسم الأول، العبارات العامة اللي ما إلها وقت محدد. العبارة الأولى silav، silav. العبارة الثانية dem baş، dem baş. العبارة الثالثة dema te bi xêr، dema te bi xêr. العبارة الرابعة çaxê te bi xêr، çaxê te bi xêr. أما القسم الثاني، العبارات اللي بنستخدمها بوقت محدد، العبارة الأولى beyanî baş، beyanî baş. اثنين spêde baş، spêde baş. ثلاثة roj baş، roj baş. أربعة sibeha te bi xêr، sibeha te bi xêr. مساء نستخدم هالعبارتين بشكل عام، êvar baş، êvar baş، أو êvara te bi xêr، êvara te bi xêr. ليلا نستخدم هالعبارتين، şev baş، şev baş، أو şeva te bi xêr، şeva te bi xêr.